السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. صباح الخير، صباح النور. واش راكم البنات؟ إن شاء الله تكونوا بخير نتوما وليداتكم والعائلة تاعكم. وطلة تاعي هذه ولا الفيديو تاعي هذا يلقاكم في أحسن الأحوال. جيتكم بروتين تحفيزي اليوم، روتين كله نشاط وحيوية البنات. بديت لكم بالغدا. أول شيء كملوا الفيديو ما تقطعوهش، كملوا حتى الآخر، فيه حوايج ملاح البنات. اليوم بديتكم بالغدا، غدا خفيف البنات. درت بطاطا à purée، كانت بنتي هذه ترحيلي فيها، نرحيوها بال batteur البنات. كنت طيبتها في الكاكوط، طيبتها بدرجة أنها ميكسات ولا ترحات بال batteur عادي. درت لها شوية فرماج في زبدة وشوية حليب. بطاطا purée مشهورة الناس الكل تعرف ديرها. كاين اللي يديرها في ال hachoir، كاين اللي يرحيها في الرحايه التقليدية ذيك، كاين اللي يعبزها بالشرفيطه ولا بواحد الاله تتبيع. انا نحب نديرها بال batteur البنات، نطيبها مليح ونبدا ندور ال batteur دورتين ثلاثة، تكون البنات تجيك الكريمة، تجيك الشونتي. المهم البنات، وهذه la sauce كنت درت مقرف زبدة ودرت جوج مقارف تاع ولا زيت ولا ثلاثة تاع زيت، وكنت راحيه ثوم، 3 فصوص تاع ثوم ودماغ تاع بصله صغير، درتو يحمصوا مليح البنات. راح نديرها بطراف تاع دجاج، كان عندي نص صدر تاع دجاج قطعته طراف ودرتو البنات للبنه. هذه طماطيش تاع قوطي حمصتها مع البصله والثوم والزيت، حمصتها مليح مليح البنات. التحماص هو اساس الطعم تاع الماكلة، كي تحمصيها مليح البنات الماكلة تاعك تجي بنينه. وليت زدت لها البنات التوابل، كنت زدت لها التوابل، راني نحرك فيها لاني مانيش دايرة الماء، كون نقفل عليها تتحرق. كان عندي نص صدر تاع دجاج قطعته قطع صغيرة ورحت في المقله مع الزيت والبصله والطماطم والثوم، هذا فلفل كحل ورند. كنت زدت لها حبه طماطم ربيتها البنات. طماطم هذا الوقت تجي حلوة، درت حبه طماطم مش كبيرة بزاف، ودرت الكمون، هذا شوي كمون شوي دورقيق، وفي الاخر درت الملح. حمصت مليح البنات ودرت كاس تاع ماء، صاص كاس تاع قازوز باش اللحم الدجاج يطيب. بقيت نحرك البنات، مانيش دايرة الماء، بقيت واقفة معاها، خفت لها تحرق. بعد كل مرة نحط المقط ونروح ونخليها البنات، نخليها على نار ضعيفة حتى توجد. كنت زدت لها شوية فلفل احمر حماري، كانت وجدت البنات. وبدينا نسربيو الغدا، حطيت غدا غدا وانا ولادي حطينا غدا البنات. حطيت la purée بطاطا كنا رحيناها، كانت جات هايلة البنات، رطبه وبنينه، جات والله قد جات تقولي عسل. واللي زينتها ب la sauce، la sauce درتها خاضره. حطينا البنات، كنت شاريه الخبز مانيش خابزه الكسرة، حطينا تقدينا، درت لها شوية دبشه من فوق، شهيتكم في الجنة البنات. كان هذا هو غدايا. اللهم ادي معنا ما واحفظها من الزوال، مع شوية dessert ومع خبز. كنا متقدين البنات، غدا خفيف ظريف البنات. وليت لكم العوله تاع الشتاء، راهي طماطم البنات هذا الوقت راهي رخيصة، راها الكيلو ب3000، الكيلو ب4000 البنات. اغتنموا الفرصة وجيبوا طماطم وخدموها عوله للشتاء. في الشتاء تحتاجوها، لباك الشتاء يحب العجائن، يحب السباقيطي، يحب التليتلي، يحب المقارون، العيش، الطعام، هذو كل يحبوا الطماطم تاع الحب. la sauce بيتزا ثانيتك كي تشريوها لهذا الوقت وتخدموها البنات كيما هكذا، توليو تلقاوها على يدكم وتلقاوها سهلة، وزايد ثانيتك تلقاوها بنينه. تاع الشتا راهي الطماطم تاع البيوت البلاستيكية راهي ما تجيش كي الطماطم هذا الوقت تاع الطماطم تاع قبال السمش. هذه طماطم تجي حلوة وتجي ملحمة وتجي بنينه. اغتنموا الفرصة وتجي رخيصة ثاني، اغتنموا الفرصة جيبوا كمية البنات وخدموها. كنت انا جبت كمية خدمت بيهم ومازال نزيد نخدم البنات، نخدم بالعقل. كنت قطعتها، غسلتها وقطعتها. درتها طيب البنات كما شفتوني في الصورة. بعد ما طابت عرفتها طابت نص ساعة ولا اكثر، واللي جبتها حطيتها في البرمة اخرى في كسكيس باش نصفيها من القشور والزريعه. لازم تصفيوها البنات، لازم فيها واحد القشور، تلقاو فيها قشور هكذا بعد تجيك في الماكلة، وفيها الزريعه هذيك. بعد ما صفيتها البنات كما شفتوا في الكسكيس، راني هذه البرمة راهي على النار، هذه الشيء اللي قاعدة شوفوا البنات، هذه الشيء اللي صفيته حطيته على النار يغلي حتى تخثير، نخثرها وكسان ولي ندسها. شوفوا ال couleur تاعها هذه في الشتا والله ما تلقيها البنات. اغتنموا الفرصة وشريو الطماطم راهي رخيصة ومليحه ثانيتك. بعد ما طيبتها مليح نشفتها من الماء، نشفتها يعني نشفتها صح، واللي تحكمت البنات درتها في بلارات كما راكم تشوفوا. هذه البلارات هز الكيلو، عمرتها في البلارات، كنت عقمتها قليتها في الماء مدة ربع ساعة ومسحتها بالخل. كانوا جاوني زوج بلارات ونص، 2.5 كيلو تاع طماطم. مازالوا البنات مازلت نزيد نعقمهم، راني خلصتهم دوك. عمرت الطماطم اللي وجدتها وخدمتها كل كبيتها في البلارات، وراح نعقمهم البنات دوك. هذو راح نديرهم في الماء يغليو لمدة نص ساعة. بعد ما وجدوا البنات هذيك البلارة الناصفة خليتها راح نزيد عليها. بعد ما كملتهم نص ساعة كل بلارة دات لي نص ساعة، كانت ساعة كانوا وجدوا وكبيتهم على فمهم هما سخونين، قطيتهم بالطرشونه البنات وبيتي فوق ال potager حتى للصباح. كان الصباح هذا كنت فتحت عليهم البنات. هذه هي. هذه الطماطم ما نخبيهاش في ال congélateur ولا الفريجيدير، هذه نخبيها تحت ال potager، تقعد في الظلمة لمدة عام ولا عامين، تقعد تطول البنات. هذا هو الفيديو كان اليوم، والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.